سلام. اي اي سلام. شي خدمة. اخي سير بويلد بوكس ما عمرني خدمت به صراحة. الينيتي لا بسيط. اسئلة عامة. اوكي. سلام. سو اخويا جوجل بلاي فهاد الاخر. مهم. مهم. تسمع شوية ونبدا نجاوب. فاش خدام دابا؟ خدام بالموبايل. موبايل اخويا موبايل. الصوت هو هداك. الصوت هو هداك. لا ما خدامش يكون خدام من موبايل. يكون واحد 30% وصافي. قريت قبيله واحد السؤال ديال كيفاش كيخدموا اسميتهم الشركات كبار بحال فودو وكيشاب. السؤال بان ليا زوين، نحاول نجاوب عليه واحد شويه ونبداو. يابا كنجمع فلاش ويا اخويا بدا فليوس. المهم لي كيسيون اللي بانوا ليا مزيانين. واحد الكيسيون بوغ استراتيجيه مزيانه ديال الادز. خويا ايوب راه تهضرت معاه درت عليها في اللايف اللي فات. المهم بانوا لي واحد جوج ديال لي كيسيون اللي مزيانين نقدروا نهضروا عليهم في هذا اللايف، اللي هما كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيشاب، وكيفاش ممكن تصيفط لهم الجيم ديالك، كيفاش ممكن تصيفط لهم يقبلوك. هاد الكيسيون بات لي مزيانه، و استراتيجي ديال لا اس او جديده حتى هادي بات لي مزيان نقدروا نهضروا عليها. ما عرفتش نبدا ولا
خويا واش نقدر نستعملو في بناء تطبيقات جوجل بلاي؟ اوكي غادي نهضروا دابا على الشركات الكبار بحال فودو وكيتشاب. كيفاش كيخدموا. اولا واحد الحاجه باش تكونوا عارفينها اللي هي الجيم كتكون من جوج ديال الحوايج. كاينه الجيم بلاي وكاين الجيم ميكانيك. الجيم بلاي هي داكشي اللي كيبان لك في الجيم، هي الطريقه ديال تفاعل اللاعب مع اللعبه، الطريقه اللي كيتفاعل بها ليوتيليزاتور مع الجيم ديالك. هذيك هي الجيم بلاي. هادوك المراحل اللي لي ليفلز اللي كيدوز، دوك المشاكل اللي كيطيح فيهم في وسط الجيم، ماشي مشاكل، هي دوك التحديات اللي كيدوز في وسط الجيم، دوك الاهداف اللي خاص يحققهم في وسط الجيم، ومهم دوك العراقيل اللي كيواجه، هذه كتسمى الجيم بلاي. وكاينه الجيم ميكانيك. كاين جوج الحوايج، الجيم بلاي والجيم ميكانيك. والجيم ميكانيك هو المحرك ديال الجيم، هو داك الكود سورس اللي كيحرك لك الجيم. كاين جوج الحوايج في الجيم، كاين الجيم ميكانيك وكاين الجيم بلاي. هاد جوج الحوايج هما اللي غادي يعاونونا باش نفهموا، الا عرفنا جوج الحوايج غادي يعاونونا باش نفهموا كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب او ليون ستوديو وداكشي. نعطيكم واحد المثال ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك. دابا بحال الطوموبيل، الجيم بلاي ديالها بحال الطوموبيل. دابا الا بغينا نديروا واحد المثال، الطوموبيل الجيم بلاي ديالها هو الفولون، بواطا فيتاس وكاع داكشي اللي كتحكم فيه نتايا، هذاك هو الجيم بلاي. الجيم ميكانيك هو الموتور ديال الطوموبيل، هذا هو الجيم ميكانيك. كي جيت فهمت هاد النقطه؟ نحاولوا نتعمقوا شويه في الطوموبيل. اخويا كيفاش كتلقانيش ملي كنلقاه واش كتشري كود سورس؟ فهمتينا اخويا؟ وي خويا، واحد السؤال من عند طه مارويكوس. قال لي كيفاش كتلقانيش. كيفاش غتلقانيش؟ كاينين جوج الحوايج، كاين ثلاثه الحوايج. كاين بعدا كتشوف دوك لي جيم اللي طالعين وكتقسمهم. كاين ثلاثه ديال الاقسام. غتشوف دوك لي جيم، غتشوف لي جيم اللي بحال تيخدم كيفاش تقنيش. وي غتشوف لي جيم اللي طالعين في ديك المده، في ديك الفتره. السلام خويا لاباس. المهم نحاول نجاوب. غتشوف لي جيم اللي طالعين في ديك المده، غادي تشوف شنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم. حيت كاين مثلا الا دخلتي الفودو غتلقاو الاغلبيه ديال لي جيم ديالهم كيتشابهوا، كيشوفوا واحد الستيل ديالهم. كتشوف ديال لي جيم اللي طالع كتشوف ترند. حتى الكيسيون ما خلانيش نركز. المهم غادي ترجعوا للدمج. نجاوبوا تلفت كاع. غادي نرجعوا للموضوع ديالنا، هو كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال الميكروفون. كتشبه الميكروفون. غادي نركزوا دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار بحال فودو او كيتشاب.
لي كيسيون هادشي كي الميساج كيفاش كيخدموا الشركات الكبار باش غادي تعرفوا كيفاش غادي الامور. وي لا كيسيون راه تليفوني. اوكي المهم غادي نركزوا في الموضوع ديالنا. كاين جوج الحوايج، يا اما كيشوفوا لي جيم اللي طالعين في دوك الوقت في ديك الفتره كيحاولوا يدمجوا ما بيناتهم. كيحاولوا يدمجوا ما بين لي جيم اللي طالعين في ديك الوقيته اولا كيشوفوا لي كيورد اللي طالعين في ديك الوقيته كيشدوهم كيحاولوا يشوفوا اشنا هو الكود سورس اللي ممكن شنو هو الكود سورس اللي ممكن يجي مع داك الكيورد. حتى كيلقاو الكيورد اللي طالع عاد كيمشيو تيقلبوا على الكود سورس، كيخدموا على داك الكود سورس كيحاولوا يجيبوه مع داك الكيورد باش كيطلعوا الجيم بداك الكيورد. نشوفوا دابا الطريقه الاولى اللي هي كيدمجوا دوك الالعاب اللي ناجحين وكيخرجوا واحد النيش جديد ديالهم. دابا في الطريقه ديال الدمج ديال الالعاب اللي ناجحين كاين جوج طرق. كاين الطريقه الاولى اللي هي كيشوفوا لي جيم اللي متشابهين في الجيم بلاي ديالهم، اللي متشابهين في الشكل ديال الجيم، وكيحاولوا يخرجوا كيحاولوا ياخذوا داك القاسم المشترك ما بين هذوك لي جيم اللي ناجحين وكيخرجوا جيم اخرى جديده، واحده اخرى جديده اللي كتعتمد على هادوك لي جيم اللي ناجحين، كياخذوا ديك الجيم بلاي اللي ناجحه. كاينين شي امثله من بعد نوريهم لكم. ممكن الطريقه الاولى هي كيشوفوا دوك لي جيم اللي طالعين وكياخذوا القاسم المشترك ما بيناتهم، داك هو الجيم بلاي هو طريقه اللعب. تشوفوا الجيم بلاي اللي متشابه ما بينات هادوك كياخذوه وكيخرجوا جيم واحده اخرى اللي معتمده على داك الجيم بلاي ديال هادوك اللي ناجحين وتيبتكروا جيم واحده اخرى وكطلع. وكاينه طريقه واحده اخرى اللي كيشوفوا واحد لي جيم طالعين وما كيتابعوا حتى شي حاجه ياخذوا الجيم بلاي ديال هادي والجيم بلاي ديال هادي وكيحاولوا يدمجوهم في واحد لابليكاسيون وحده. حتى الطريقه كيخدموا بها. نوريكم امثله اللي هاد فودو وكيشاب كيخدموا بزاف بهاد الطرق هادو. داكشي علاش اغلبيه لي جيم ديالهم كاملين كيتشابهوا. وكاينه طريقه اخرى اللي قلت كاينين ثلاثه طرق دابا باش ما تلفوش. الطريقه الاولى اللي هي كيشوفوا لي جيم اللي طالعين في ديك الوقيته. كاين جوج الاقسام. كاينين لي جيم اللي كاين بيناتهم واحد القاسم مشترك، كياخذوا داك القاسم المشترك وتيخرجوا به جيم واحده اخرى جديده. كاينه الطريقه الثانيه كيشوفوا واحد جوج ولا ثلاثه ديال لي جيم اللي طالعين ولكن ما عندهمش واحد القاسم المشترك ما بيناتهم، كياخذوا من هذه الجيم بلاي ديالها ولا من هذه الجيم بلاي ديالها ومن الاخرى الجيم بلاي ديالها، وكيصنعوا واحد الجيم فيها ثلاثه ديال هذوك لي جيم بلاي وكتخرج لهم جيم واحده اخرى جديده اللي حتى هي كتطلع مع دوك الاخرين. وكاينه الطريقه الاخرى الثالثه اللي هي كيشوفوا داك الكيورد اللي طلع بحال بوكيمون جو ولا شي كيورد اللي طالع يقادوا جيم اللي غادي تخدم مع داك الكيورد. ثلاثه الطرق اللي كاينين. بلاتي نشوفوا واحد الامثله دروك، نشوفوا شي امثله، ندخلوا الفودو ونشوفوا شي امثله.
اش ممكن نبدل ليكرون ما ممكنش نبدلها كيفاش غندير ان شويه جديد غناخذ واحد المثال دابا ما عرفتش ممكن نبدل ليكرون ممكنش نبدلها سي بون نشوفوا دابا واحد المثال هاد الجيم مثلا هاد الجيم مثلا شو كيفاش مخدومه فيها واحد الكره اللي كتمشي وما خصهاش تخرج من هذا المسار هذا الا خرجت من هذا المسار صافي غادي تخسر. هذه لايحه فودو ملي شافت هاد الجيم نجحت ليها قدرت واحد الجيم واحده اخرى اللي فيها داك الجيم بلاي اللي فات وفيها هاد لي كولور ممكن خاص هاد الكره تكون في نفس الكولور باش تنجح. جا واحد اللي هو كيتشاب جات كيتشاب خدات هاد الجيم بلاي ديال فودو هاد الجيم وخدات الجيم بلاي ديال هادي وهي تخرج واحد الجيم واحده اخرى جديده اللي هي هادي خدمت لي جيم بجوج خدات داك الشكل اللي داير ديال المسار وخدات الجيم بلاي ديال داك المسار اللي هو ديال هاد الجيم ديال فودو الاولى وخدات الجيم بلاي ديال هاد الجيم الثانيه مشات ليا وخدات الجيم بلاي ديال هاد الجيم ديال لي كولور هي تخرج واحد الجيم واحده اخرى اللي هي هادي كتشاب خرجت واحد الجيم هي هادي وهي تنجح ليها. دابا هذا مثال ديال واحد جوج ديال لي جيم اللي كيتشابهوا في لي جيم بلاي عندهم واحد القاسم مشترك جات شركه اخرى وقدات واحد لابليكاسيون اللي واخده منهم بجوج وهي تنجح. هادشي باش خدامين مثلا دابا علاش فودو كتلقى الاغلبيه ديال الجيم ديالها طالعين ديال لي جيم ديالها كيتشابهوا عفوا حيت كيجي واحد ديفلوبر كتلقاهم ديجا لايحين واحد الجيم اللي هي مثلا ديال شي جيم ديال البال مثلا كتلقى نجحت ليهم كيجي واحد ديفلوبر كيشوف ديك الجيم ناجحه ليهم كياخذ ديك الفكره ديال الجيم بلاي كياخذها وكيحاول يقاد واحد الجيم اخرى بنفس ديك الفكره جيم واحده اخرى كيحاول يبدع وكذا ويخرج واحد الجيم اللي بنفس هذاك الجيم بلاي ديال لابليكاسيون اللي فات ناجحه له. صافي فودو كتوصلهم ديك لابليكاسيون كيشوفوا بانه واخد الجيم بلاي ديال واحد لابليكاسيون ديجا نجحت لهم هما صافي كيقول لي اوكي وكيبداو خدامين عليها. هذا هو البلان باش تاكسبتا ليك شي جيم بغيتي تصيفطها للفودو. هذا هو البلان. فهمتوا هذا البلان ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك حيت هاد جوج مصطلحات مهمين. اول كاين شي وحدين كيصيفطوا مثلا الفودو كذا او صافي كيصيفطوا لهم كتقول لهم اوكي غادي ندير معكم رونديفو داكشي وكتجي تبدا تهضر معاهم في لي جيم بلاي والمسائل التكنيك والجيم ميكانيك والمسائل التكنيك في الجيم تيوحلوا ما تيعرفوش كيفاش يشرحوا الامور ديالهم والمسائل ديالهم. مفهوم هاد القضيه ديال الجيم بلاي والجيم ميكانيك. المهم كيفاش كيخدموا الاغلبيه ديال لي جيم اللي طالعين دروك ديال دي الشركات اللي بحال فودو وكيتشاب. بالنسبه لكيفاش طلع واحد الجيم
شي ميثود جديده ديال الايس او، خاصك اخويا تركز على لي سينونيم ديال الجيم اللي بغيتي تحط. طابي في جوجل ال اس اي كيورد، هي لانتنت سيمانتكس اندكسين كيورد، اللي هي كتعني بعدا فهمتوا البلان ديال الجيم بلاي ولا نشوفوا شي امثله واحده اخرين؟ شوفوا شي امثله واحده اخرين ديال دي جيم اللي متبعين استراتيجي ديال استراتيجي سميتها بالمناسبه سميتها ريسكين برو. هاد استراتيجي سميتها اللي خدامه بها فودو كيتشاب سميتها ريسكين برو. لانتنت سيمانتكس اندكسين. نزيدو نهضروا على الريسكين برو اولا ندوزو ال اس اي كيورد اللي هي لانتنت سيمانتكس اندكسين كيورد، راه كتبها اسامه فيلاني. تمان قال لي عاود لينا الايس او فليوس. ما هضرتش على الايس او كاع، هضرت دابا على كيفاش كيخدموا الشركات الكبار. واضح امور ياك. بالنسبه للايس او ديال اليوس ممكن ترجع اللايف اللي فات، غادي تلقى داكشي واضح، كلشي شرحته في اللايف اللي فات بالنسبه للايس او ديال يوس. بالنسبه للريسكين برو اش نزيدو شي امثله اخرين ديال الشركات الكبار اللي خدامين باستراتيجي ديال الريسكين برو. ما عرفتش واش غادي نشوف هاد الامثله واحده اخرين. بزاف ديال الامثله اغلبيه ديال لي فودو كشاب وكاع اللي طالع في الطوندونس خدامين بهاديك الميثود. اوكي انا نزيد واحد المثال اخر زوين اللي طلع اليامات اللي فاتوا. مثلا هاد النيش مثلا هاد النيش ديال لوف بال طلع في واحد الوقيته. هادو هما اللي بداو هاد ليون ستوديو، اول وحدين لاحوا هاد النيش هذا، اول وحدين لاحوه. من بعد جاو شركات فودو كيشاب خداو هاد الجيم بلاي ديال هادو وما يخدموا عليه. خداو الفكره ديال هاد لوف بال، هي داك الدراو، داك القلم اللي كيرسم داك الخط. فهمتوا البلان؟ هذا هو الجيم بلاي ديال هاد لوف ستوديو. جات باش نشوف شكون هادي ليون ستوديو نيت عاودات واحد اخر اللي هو ديال الهابي كلاس. شافت هذيك الجيم بلاي اللي خدمات عليها نجحات ليها، وهي تخدم نفس الجيم بلاي خدمتها عاوتاني على هاد الفكره ديال كلاس. المهم بقات نفس الجيم بلاي اللي هي الدراو بالقلم، وحاولت تبدع في الجيم، حاولت تخرج افكار جداد. جاو هاد كاتشاب وهي تشد هي داك الجيم بلاي. جات كاتشاب شافت داك الجيم بلاي طالع وهي تخدم هاد الجيم، وبدعات فيها ودارت سله بلاصه كاس، وخدموا على نفس الجيم بلاي وطلعت ليهم.
اغلبيه ديال الشركات دابا هادشي باش خدامين بهذوك ثلاثه الحوايج. يا اما كي يشوفوا واحد مجموعه ديال لي جيم طالعين كيشوفوا اشنو هو القاسم المشترك ما بيناتهم وكياخذوا هذاك القاسم المشترك وكيحاولوا يخدموا به واحد الجيم واحده اخرى جديده، كيحاولوا يخرجوا واحد الجيم واحده اخرى جديده بداك القاسم المشترك. او لا كي ياخذوا واحد جوج ديال لي جيم اللي مختلفين في الجيم بلاي ما كيتشابهوا كاع وكيدمجوهم وكيحطوهم في جيم جديده. غنشوف واحد المثال ديال القضيه الثانيه ديال جوج ديال لي جيم بلاي مختلفين وتخرج منهم جيم واحده اخرى جديده. بلا شي واحد المثال كاين واحد ليكزامبل دقيقه جوجل بلاي كان واحد المثال ديال سابوي سيرف هادشي هو واحد المثال هذا واحد المثال. هذا سابوي سيرف كلشي كيعرفو سابوي سيرف. الفكره ديالو المهم كيبقى غادي رانر كيبقى غادي فواحد الخط مستقيم ما كيدورش. الجيم بلاي ديالو كيبقى غادي فواحد الخط مستقيم وكيبدا ياكل لي كوينز ويحنقز وكذا المسائل. هذه هي الجيم بلاي ديالو. جاو كاينه عاوتاني تامبران حتى هو رانر ولكن زايده فيه واحد القضيه اللي هي كيبدا يدور. كاينين واحد الدورات اللي ما كاينين في سابوي سيرف كتبقى غادي في واحد الخط مستقيم وكتبدا تلعب. اما تامبران كتبدا الدور اليمين اليسار اللي ما كايناش في سابوي سيرف. جاو وحدين هادو مثلا هادو الابليكاسيون راه نجحت ليهم اللي خداو الفكره ديال السيرفر سيرف ديال هاد الكوينز وهاد ديزاين بحال هكا وخداو حتى ديال تامبران ديال الدور دور على اليمين ودور على اليسار ديما كايناش سابوي سيرف وما يخرجوا واحد الجيم جديده بلاصه اليوم داك اللي دايرين في تامبران وهداك دايرين واحد كيجري دايرين هما طوموبيلات صافي خرجوا جيم جديده بحال هكا. الخدمه ما تخدمش ازيرو تدبش كاع انت راسك غتشوف داكشي اللي طالع تشوف الافكار اللي طالعين وتحاول تدمج ما بيناتهم. البلان كامل داير على الجيم بلاي اشنو من جيم بلاي اللي طالعه شدها عاود خدم عليها زيد عليها شي لعيبات وانت ناضي خاصك شويه ابداع. امور مفهوم هاد القضيه ديال تمبران زيدو دي زيكزامبل ولا بركه. اوكي ان دوزو لواحد كاينه واحد الميثود جديده ديال لايس او ماشي ميثود جديده اللي هي معروفه ولكن الاغلبيه ما تخدمش بها ما تركزش عليها مزيان اللي هي لي سينونيم ديال الكيورد اللي خدام عليه نتايا اللي هو اللي هضرنا عليه نيت اللي هو داك ال اس اي كيورد